أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار النير. لا يستوي أصحاب النار النير وأصحاب الجنة الجنة. الله. أصحاب الجنة هم الفائزون الفائزون. لو أنزلنا وتلك الأمثال الأمثال. وتلك الأمثال
أكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا
يسبح له ما في السماوات والأرض والأرض وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون. وطور سينين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الأمين. الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين.
وما يكذبك بعد بالدين أليس